السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم كيكات صغار كيف كتشوفوا هكا، كيجيو هشاش وزوينين بزاف بزاف ومقادير بسيطة جدا. ندوزو نشوفوا المقادير والطريقة في نفس الوقت. بسم الله. هنايا عندي واحد ال bol غادي ندير فيه قريصه ديال الملحة، من بعد غادي ندير نص كاس ديال السكر سنيده. هنايا كلشي عندي بالقياس ديال كاس العنبه. عندي واحد الحبة ديال البيض. هنايا غادي نزيد واحد sachet ديال السكر ال vanille. من بعد غادي نضيف واحد الكاس صغير ديال الحليب، هذا غير كاس صغير ديال اتاي. غادي نخلط هاد المقادير كلهم مزيان حتى تذوب ليا ديك السكر، ما تبقاش هكذاك باينة. من بعد غادي نضيف نص كاس ديال الزيت وغادي نخلط مزيان مزيان كيف كتشوفوا. هنايا عندي كاس كبير ديال الدقيق ال force مغربل، عندي معلقه كبيرة ديال الكاكاو المر، وعندي sachet ديال الخماره حمراء. كلشي عندي مغربل وغادي نضيفهم في مرة واحدة. هاد المقادير هذه كتجي مضبوطة. هنايا غادي نخلط مزيان كيف كتشوفوا هكا حتى غيتخلط ليا ديك الفرينة كلها، ما غتبقاش حبيبات هكذاك. وصافي. هنايا عندي المولات ديالي الصغار غادي ندهنهم بشوية ديال الزبدة وغادي نرشهم بالدقيق باش ما يلصقوش ليا. هنايا يمكن لكم تضيفوا داك ال moule الكبير، ال moule العجيب، حتى هو كيجي زوين بهاد المقادير هادو. صافي. هنايا غادي ندوز كيف كتشوفوا هكا. شوفوا الكيكه ديالي كي جات زوينة بزاف بزاف، القوام ديالها هكذا كيجي. دابا غادي ندوز نعمر هاد الكيكات ديالي. غادي ندير واحد جوج معالق في كل moule، غادي يجي القياس هو هذاك باش ما يفيضوش لينا في الفران. صافي، غير جوج راهم كافيين باش ما غاديش يفيضوا لينا في الفران. الفران ما غاديش نسخنو، غندخلهم الفران وهو بارد. صافي، وغادي نقص ليهم مزيان بحال كنطيبوا الكيك حتى غادي يطيبوا. هنايا عندي جوج كيسان ديال الحليب باش غنصاوبوا الكريمة، جوج كيسان د العنبه ديال الحليب. من بعد غنزيد 3 المعالق كبار ديال السكر سنيده. هنايا جوج معالق كبار ديال ال crème pâtissière او النشا اللي بغيتو، معلقه كبيرة هنايا ديال الكاكاو المر، معلقه تكون كبيرة مزيان. غادي نخلط مزيان هاد المكونات على البارد، ومن بعد غنحطهم على العافية تكون مهيله وانا كنخلط حتى غادي تكون ليا واحد الكريمة. الكريمة هي وجدات كيف كتشوفوا، غادي نطفي عليها العافية وغادي نضيف ليها شوية ديال قطع ديال الشكلاط. انا ما عنديش هنايا، ضفت معلقه كبيرة ديال الشكلاط الدهن، كيجي حتى هو زوين وكتبقى الكريمة بنينه. غنخلط مزيان حتى غتذوب ليا داك الشكلاط. وإلا بغيتو هاد الكريمة تجيكم كتلمع وتجي هكا كبريو زوينة، غادي نضيفوا واحد راس المعلقة او نص معلقه صغيرة ديال الزبدة، هي كتعطيها ديك اللمعة. كيف قلت لكم هذيك الزبدة كتعطيها اللمعة، كتجي زوينة الكريمة. الكيكات هما طابو كيف كتشوفوا. غادي نحيدهم هاد ال moule، جاو هشاش وخفاف كيف كتشوفوا، راه ما كيلصقوا ما والو، غير دهنوا المولات ما كيلصقوش. يمكن لكم ديروهم في ال moule الكبير حتى هو كيجي زوين. هنايا غادي ندوز باش نعمر هاد الحليوات ديالي او الكيكات كيف كتشوفوا. غنعمرهم بالكريمه وغنحطهم، وغادي نزرب شوية باش ما غادي تقصح ليا الكريمة. بعد ما عمرتهم كيف كتشوفوا هكا، غادي نزينهم باي حاجة عندكم، كاوكاو او اللوز او اللي بغيتو نتوما. هنايا غادي نزين بشوية ديال الكوك مهرمش كيف كتشوفوا، هاد التزيين كيبقى اختياري. وهكا غنكون ساليت هاد الحليوات ديالي او الكيكات، كيجيو خفاف وسهلين في الطريقة ديالهم، مقادير بسيطة جدا، وكنتمنى يعجبوكم وتجربوهم ان شاء الله. ونتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديدة بحول الله. بسلام عليكم.